اليوم راشقه لك اللي ضرب ساعتين الصبور ما تكونش راشقه عليه. ما نحبك حبيب. ايوا قلتوا لي ديك كيعجبوني مواضيعك وصراحتك. ايوا واش غنقول لكم، الصراحه ما كتعجبش بزاف الناس، لا ماجوريتي ديال الناس. اسيا حبيبه ديالي، افيك بليزير اون ديجون كون فو فولي. ما شعرك واقف ضاربك الضو عمدوشه. السبور بحاجب ضروري. قلت لكم عرفتوا، بغيت غير نطمنكم باسكو قبل هضرت مع ما كوزين وقالت لي كنهضروا انا وياها على هادشي الحياه، وقالت لي زعما واش ما بقاوش الناس زوينين زعما قلت لي اسكو ناتير كو لي موفيز بيرسون. قلت لي سي با كون ناتير اوجوردي لي موفيز بيرسون. حلي عينيك في مواقع التواصل الاجتماعي اوجوردي في 10 ديال الناس غتلقاي واحد اللي زوين، واحد اللي غيحترمك، 9 في لابوبيل. ولينا في واحد الوقت اللي بنادم تبدل بزاف والخيوبه ولات مكاليه بزاف على الطيبوبه، بغيتو ولا كرهتو. بنادم افيك لي مويان دوجوردي وهاد الروينه اليوم، كثر الحقد، كثرت الغيره، كثر الكذوب، كثر النفاق. ومالوغوزمون هادشي دخلوا شوفوا غير لي كومونتير في اي فيديو غتلقاوها على اي واحد من البسيط الى غير البسيط، وشوفوا كميه الحسد وكميه الشر اللي في لي كومونتير. ومن هنا نستنتج ان ماشي نتوما اللي كتفرجوا فيا كتلاقاو غير مع الناس، لا زعما كيسحب لكم انكم ما عندكم زهر كطيحوا غير في الناس الخايبين. لا، ما بقات غير الخيوبه هي اللي كاينه. كنقول لكم واحد في شحال غتلقاو به انسان طيب، وهذاك اللي طيب غتلقاه ما غيجمع معاك، ما غيعمر معاك، ما غيفوتش معاك بزاف ديال الوقت وشد حدوده. بنادم اللي ديما روينه نايضه و ils sont ici ils sont là-bas ils sont de l'autre côté القلب عامر شله. الاولاد ما عندكم ما ديروا بهم في حياتكم. دونك اوجوردي اي وحده غتقول لي ما عنديش الزهر ما كنتلاقاش مع الناس مزيانين، احبيبه ديالي السوق هادشي اللي ولا فيه. السوق هادشي اللي ولا فيه. ما صدقتينيش دخلي لاي فيديو ديال اي انسان دار شي حاجه مختلفه او عنده افكار مختلفه وشوفي كميه السب وكميه الحقد وكميه الشر. الديفو ماشي فينا حنا باسكو ني ديفيرون. علاش هاد الناس اللي دايرين بينا باغيين نكونوا بحالهم؟ باي حق انك مثلا انت متدينه وكونتر الشطيح وكونتر الموسيقى وكونتر هادشي بغيتيني نكون بحالك؟ علاش ما نكونش مختلفه عليك وتحترميني؟ وماشي شغلك فيا هي جوج. انت شغلك في حاجه وحده، انك تكوني دياها في دينك، في تعاملك، في علاقتك مع الله وعلاقتك مع الناس اللي دايرين بك. ماشي من حقك انك تسبيني، وماشي من حقك انك تطيحي مني، وماشي من حقك انك تاخدي مني موقف حيت انا مختلفه عليك. حنا راه كلنا مختلفين على بعضياتنا. ماشي من حقك. وهي هادشي كنقول لكم باسكو جو سي كو سا توش بوكو دو بيرسون. السيد تايق بان الحياه لي بارفيت هو ان المراه خاصها تكون عبده مشرطه الحناك عند والديها، ومن بعد عند راجلها، ومن راجلها للقبر. وشي حاجه اخرى من غير هادشي ما كيعرفوهاش. شكون قال لك اخويا؟ هذوك الاقتناعات ديالك. انا الا مختلفه على هاد الاقتناعات ديالك ما كيعطيكش الحق انك ما يتحيكم تطول. شكرا. ما كيعطيكش الحق انك تسبني، وما كيعطيكش الحق انك تلومني، وما يعطيكش الحق انك تقول فيا شي هضره، لاننا حنا مختلفين. وعباد الله دخلوا شوفوا مواقع التواصل الاجتماعي. تخيلوا البارح ملي درت هذاك البارح درت له لايف على قلت الناس المرفحين كيوصلوا حتى لعند الفنانه، وقلت الفنانه والدربازه، يعني شركت كلشي الخايب والزوين ياك، وبداو تحاسبوا معنا على الفلوس. عرفتوا شحال ديال السبان في ديك الفيديو؟ ولا كيسحب لكم كيضرني الحال ولا كنبقى كنقول هاش كنقول. سي الاثبات على ان الشر والخيوبه هو اللي بقى عندنا دابا في الكسكاس من الفوق هكاك محطوط. عيني فتاتك بنادم شرير هكاك. عرفتوا واحد الكميه ديال الشر. راه هادشي اللي كاين. بروتيجيفو، ردوا البال لراسكم، الله يرضي عليكم. ديروا واحد لا كاراباس قاص حد الحديد وديري فيها ديروا فيها دو بيتون ارمي، لان في هذا الوقت اللي ولينا فيه احنا دابا
99% الناس اللي دايرين بكم غيضروكم، ما غاديش ils vont pas vous faire du bien, ils vont vous faire du mal. كنقرا شويه لي كومونتير داكشي علاش. خليو هادشي اللي قلت لكم دابا حلقه في ودينتكم. راه ماشي ما عندكم زهار و جو ناتير كو لي موفيز بيرسون، راه انيا كو سا، راه هادشي اللي بقى في هاد الوقت اللي حنا فيه. داكوغ؟ فهمتوا الحكمه ديال اليوم. بروتيجيفو او ماكسيموم. من عاود اسرى حتى تعاودي انك في الخدمه سحروا لك، ما تعاوداش. ما تعطيو حتى شي حد اون بات دو بيسبول يخبطكم بها لو لوندومان، من القريب ولا البعيد. الوقت اللي حنا فيه اليوم الخاوه ما بقات خاوه، الجوره ما بقات جوره، الدم ولا ما، لان هذا واقع. ونهار جيت تهضري على شي حاجه ضراتك كتسمي انت اللي ما مزياناش، وانت اللي خايبه، وانت اللي تبدلتي. اوكي، دوزها بشربة الماء وقولي سي با غاف، معليش انت عارفه قلبك اش فيه، وانتم عارفين راسكم اش كديروا. وثقوا بيا قد ما سديتوا على لونطوراج ديالكم، عارفوا بانكم فوزيت سور لا بون فوا. للاسف علاش ما نجحتيش في زواجك؟ لا راه نجحت لانني حيدت عليا الزواج. انا كنعتبر راسي انسانه ناجحه اللي ما بقيتش في علاقات ما غاديش نقول فاشله، ولكن ما مصوره منها التوزه، مصوره الفقصه، مصوره لا كريز دو بانيك، مصوره التناصير، نهار زوين 10 خايبين، مالناش كاين. النجاح هو انك كتحيد من حياتك اي حاجه نيجاتيف. انا قد هكا شي حاجه صغيره كتقلقني كندير بها ناقص كاع مره. اي حاجه ما غتجينيش منها شي حاجه ايجابيه وفيها الرباح ما عندي ما ندير بها. انا الجواز توصلت ما فيه حتى شي رباح، فيه تطيح بالصحه، وعلى نهار زوين وعلى ليله محيحه كدوزي الشهر كامل وانت في المشاكل وفي المسؤوليه اللي ما كتصوري منها حتى وزه، ومالناش كاين. انا هذا الراي ديالي، ماشي حيت انا الراي ديالي مختلف على الراي ديالكم كون عندكم الحق تسبوني. الراي يحترم، الا ما عجبكمش ما تدخلوش تفرجوا فيا، او تقدر تصنت وتقول جو نو سوي با داكور زدت مدام. ولكن باش نولي عدوتك حيت الراي ديالي مختلف على الراي ديالك، راكم تيرين لي. دونك قلت لكم الا لقيتوا راسكم بعدتوا على بوكو دو موند واختصرتوا الحياه ديالكم في خدمتكم وفي السبور ديالكم وفي كتاكلوا مزيان وكتنشطوا مع راساتكم دو طون زاوتر وعلاقاتكم محسوبه، عارفين بانك غادا سور لا بون فوا. اللي كتشوفوه كل نهار جامع عليه الشقله ديال البشر والداخل والخارج والشتيف وداكشي كتير، انا بالنسبه ليا هي كيكون شوز كي نو با. الزواج حلاوته هو داك النقير والغيره وزيد وزيد. ايوا انت باقي يلا بادي في الدنيا ويمكن اكيد مازال ما تزوجتيش، وإلا انت كترتاح وكيجيك النقير والغيره وما جوار ذلك حلاوه الزواج، انت راك مريض. خاصك تمشي تشوف شنو هو المشكل اللي عندك في النفسيه ديالك باش تلقى بان النقير حلاوه. انت مريض. فين عمر النقير كان حلو؟ النقير كيطيح الطونسيون، النقير كيدير لك هذيك الصلعه ديال لالوبيسي، داكشي اللي كيدير لك النقير. النقير كيجيب الكونسير اخويا. شوفوا واو. انا ما متفقاش معك باش تقول لي النقير اللي هو والغيره اللي هي اشياء سلبيه ما خاصهاش تكون في لو كوبل نتا عاجباك. بنادم عنده لو رابور مع لامور فيه دي فيروس. انا اللي كنعرف الزواج خاصو يجيب لي الراحه ويجيب لي الطمانينه ويجيب لي غير داكشي الزوين. مره الا وقع شي مشكل نجلسو ونكومونيكي والهضره تكون غاده ا بي سي دي حتى نلقاو الحل، وما تكونش الغيره بين لو كوبل. ماشي انت تطلعي في الكراد وهو يغير منك، ولا تكوني غاده وكتقادي في حياتك وهو يغير منك ويبغي يدير لك لي باطون دون لي رو ويحترمك ويقدرك وما يبغيش النسمه دوز من حداك. انا كنعرف الزواج جواده فيه لا بروتيكسيون، فيه دو لافيكسيون، فيه الموده وفيه الرحمه. هادشي اللي قلتي الغيره والنقير فيه الحلاوه.
الحلاوه ما كايناش هنا. اسمح لي، غريب. ونضحك مع بزاف ممكن الراجل بغيت اللي كيبغي مرتو بصح نيت. نتوما عارفين كي كيكون التعامل ديالو. عمر الحب ما كيكون فيه الضران. انا عمري ما نقدر نتخيل تكون تو ام كيلكان اي تو لو في دو مال. تو ام كيلكان وكتمرضيه وكدير ليه وتنقري عليه. الحب ما فيهش نقرن على ما اعلم. ما يهضرين على حب الزواج ديال الراجل مزوج وحب ولا نزوه. عطيو الثقه الرجاله مجوجين، راه ما غتصوري التوزه. غنجيك من الاخر، راجل مجوج وانت هي الثانيه، غتصوري هذا ولي غتصوري عند راسك زعما ضربه جاك بوت. نوضي بنتي تدقع لي، نوضي باقي هاد الوقت هذا شكون يقد على جوج عيالات، وغتبقى الاولى ديما سبيسيال، والولاد الاولى ديما هما اللي اهم، طرتي ولا نزلتي. Il me tue, c'est frustré. Le bonheur, c'est la paix, l'entente et le respect. Exactement. هذا هو الحب وهذا هو الزواج. Parle-nous des filles adolescentes, comment ils font se comporter avec elles quand il s'agit de nos propres enfants. اختي كاينه واحد الحاجه سميتها لا بسيكولوج، كتمشي كتخسري عندها واحد 500 درهم وكتقاد هادشي كامل، لان كل عائله وكل عندها ظروفها، عندها حكايتها، عندها علاقه سبيسيفيك مع وليداتها، وهذوك الوليدات كل واحد وكيداير الكاركتير ديالو، كل واحد وكيداير لو فون ديالو. كل واحد كاين اللي عنده ولادو ايبر سونسيبل، كاين اللي عنده ان بو سونسيبل، كاين اللي عنده صون انفون مسوق لي لا سونسيبيليتي عنده خفيفه. كل ما نقدرش نشوف با بسيكولوج باش نفاك. باغ كونطخ نقدر نطلب من شي بسيكولوج دير معايا ان لايف، ولكن راه كل وعلاقتها بنتها سبيسيال، ولي بسيكولوج كيخدموا على كل انفون بوحدو. ما يمكنش نجي نلخصها لكم في ان لايف، سي با بوسيبل. محمد الباريتي، ما هي مهنتك؟ رقاصة يا حبيبي. ما شفتيش اللي تيقول لك ضرب الحبيب زي اكل الزبيب؟ مزيان مزيان. ما يا chérie, lave ta fesse, je sens une... Oh oui, Anne, t'es une connasse, t'es mal élevée, si t'étais à côté de moi, je t'aurais donné 2 baffes comme ça sur la gueule. Mal élevée. هاي بنادم ما مربيش. طلقينكم والديكم، عطينكم التليفونات وعطينكم الكونيكسيون. لو كان فين يمك اللي هو تا مير كوناس. انتي كوناس et ta mère c'est une connasse parce que عطيك un téléphone une connexion à minuit 55 dans tous les cas خصنا نحبسوا له باش ننسوا. ما يوش شنو نقطة ضعفك؟ ça dépend. ودابا نجينا نقول لك نقطة ضعفي. Nana brushes. Ou bien comme tu veux. Queen of واخا مايا, quel conseil donnerais-tu à toi-même à l'âge de 25 ans? Est-ce que tu peux dire 25 ans? Ah, je me serais donné beaucoup de conseils, notamment... Oh là là, c'est un grand sujet. Un grand sujet. Je suis une femme, ma chérie, pas une pute comme toi. Ou puisque je suis une pute, qu'est-ce que tu fais sur mon live, connasse? Est-ce que tu dérives mon live? Puisque je suis une pute. Et puis si je suis une pute et que tu aimes suivre les lives des putes, tu fermes ta gueule et tu te respectes. Et tu me respectes. 2 bonnes petites claques, ça t'aurait fait du bien. احنا اختي كاينين 2 حوايج بغينا ربيع، سي با المومون. سيرو خلوني نمشي الناس. برافو عليك، ما الا يعجبك ديريه وعبر باوي. Tu es énervée ce soir? Je suis pas énervée ce soir. Je suis en train de vous parler de sujets importants à mon avis. Je partage معكم des prises de position par rapport à certains sujets في اللايف ديالي.
ملي كيجي بعلوكه ولا دي بتيت كوناس بحال هكا تجي تقول لك تي اون بوت مثلا، وانا اون بوت. ومن بعد راه قلت لكم شحال هادي في 2015 قلت لكم ومن بعد اي الوغ. شنو رايك في الوالدين اللي ما بغاوش بنتهم تتزوج؟ على حسب، غيكونوا بزاف ما كيبغوش بناتهم يتزوجوا باش يصرفوا عليهم. كاين يمكن ما بغاوكش تزوجي حيت داك العريس ما لايقش ليك. كاين اللي كيقول وا بنتنا كبرت وخدمات نتمتعوا شويه بداك الصالير ديالها، تهزي عليهم شويه.